كيفاش تعرف l'agence اللي تتعامل معاها جوها باهي ولا وما تخليهاش تتحايل عليك؟ سبحان الله، تستحق نهار تكري دار ولا تحل معاك تشري ارض. اول حاجة في les agences لازم تكون agréée، مش راني حليت بيرو وبديت ندبر في البيعات. لا، فما شروط تحطهم الدولة لاي واحد يحب يعمل agence: niveau تعليمي معين، عمر معين، و même فلوس. لازم كي تدخل ال local نتاع l'agence تلقى الشهايد معلقين على الحيط اللي هي معتمدة من الدوله. توا ما يكفيش انها تكون معتمدة من الدوله، donc وهي تخدم لازم تثبت كيف قاعدة تخدم. مثلا كيف تجيب لك ارض للبيع لازم تجيب لك معاها ال dossier القانوني نتاعها، و surtout ركز لي في هذه مليح، سند الملكيه. à part شهادة الملكيه، سند الملكية هي اللي تضمن بها اللي باع لك كان ليك انت، لا باعها لحد قبلك ولا باش يبيعها بعدك، خاطر سند الملكية يتعطى مرة واحده. donc لازم ترد بالك في الحاجة هذه، في برشا حاجات اخرى. انت عليه تكسر في راسك وتعب في مخك في الحكاية هذه كل؟ كانك في بنزرت، هاي agence EDF Immobilier، عباد نعرفهم وشفتهم كيفاش يخدموا، امشي معاهم ورتح بالك في امن وامان.